عمرك فكرت إزاي ممكن تعرف مين الأقوى في السوق، المشترين ولا البايعين؟ النهاردة هنتكلم عن أداة مهمة في تحليل الأسواق، اسمها مؤشر اللاعب المركزي أو الكومبوزيت مان. الفكرة بسيطة جدا. علشان تحسب المؤشر ده بتقسم عدد عناوين الاستلام اللي هي المشترين على عدد عناوين الإرسال اللي هي البائعين. الناتج بيكون دليل على مين المهيمن في السوق. لو القيمة طلعت أكبر من الواحد فده معناه إن عدد المشترين أكبر من البائعين، بس الحقيقة إن البائعين مع إنهم قليلين لكن هم اللي بيمثلوا الأيدي القوية في السوق. ولو القيمة طلعت أقل من الواحد يبقى العكس، المشترين عددهم قليل لكن هم اللي بيمثلوا الأيدي القوية في السوق. أما لو الرقم طلع واحد بالظبط يبقى السوق في حالة توازن ومفيش طرف مسيطر. الفكرة الأساسية من المؤشر ده هي إنك تفهم مين الطرف المسيطر على حركة السوق بقوة تأثيره مش بس بعدده. التحليل ده ممكن يساعدك جدا لما تيجي تاخد قرارات البيع والشراء بتاعتك. باختصار، المؤشر ده هيخليك تشوف السوق بعيون المحترفين وتفهم مين بيحرك السوق فعلا. تعالوا نتخيل مع بعض ساحة كبيرة فيها ناس بتبيع وناس بتشتري. عندنا 200 محفظة بائعين و1000 محفظة مشترين. في اليوم ده حجم التداول وصل ل 500 وحدة بالظبط، يعني البايعين كلهم باعوا ال 500 وحدة والمشترين كلهم اشتروا نفس ال 500 وحدة دي. دلوقتي هنعمل حسابات بسيطة. لو قسمنا ال 500 وحدة على عدد البايعين اللي هم 200 هنلاقي إن كل بايع في المتوسط باع حوالي 2.5 وحدة. أما المشترين لو قسمنا ال 500 وحدة على عددهم الكبير اللي هم 1000 هنلاقي إن كل مشتري بيشتري في المتوسط حوالي نص وحدة بس. وده بيقول لنا حاجة مهمة جدا. البايعين مع إن عددهم قليل بالنسبة للمشترين لكن كل واحد منهم بيتحكم بكميات أكبر بكتير من كمية المشتري الواحد. وده معناه إن في لاعب قوي على الأرجح واقف في صف البايعين، واللاعب القوي ده بيأثر بشكل كبير في السوق، وده ممكن يكون علامة إن السعر ينزل قريب. خلي بالكم، دايما اللي بيتحكم في الكمية الأكبر هو اللي بيتحكم في السعر. تحليل نطاق التجميع والتصريف بلغة الأرقام باستخدام مؤشر اللاعب المركزي كومبوزيت مان. لو بتدور على طرق جديدة لتحليل أنماط السوق يمكن تكون سمعت عن مؤشر اللاعب المركزي كومبوزيت مان. طبعا الاسم بيشد، وبجد لما هندخل في التفاصيل هنلاقي إن الموضوع فعلا يستاهل. المنهج اللي هنتكلم عنه بيعتمد على الرسم البياني النقطي بوينت اند فيجر عشان نحدد نطاقات التجميع أو التصريف. ومن خلال تسجيل وتحليل قيم مؤشر اللاعب المركزي داخل النطاقات دي زي ما انتم شايفين هنقدر نربط بين حركة الأسعار وقرارات الأيادي القوية في السوق. تعالوا نفهم الطريقة خطوة بخطوة. التسجيل المنظم للقيم. أول حاجة بنعملها هي إننا بنسجل القيم داخل النطاق اللي بنحلله. المؤشر بيقيس نسبة عناوين الاستلام مقابل الإرسال، ولما نسجلها بشكل منهجي بيكون عندنا صورة واضحة للأداء داخل النطاق. تاني حاجة بنعملها هي حساب المتوسط. فبعد ما بنسجل كل القيم بنجيب المتوسط بتاعها من المعادلة البسيطة دي. المتوسط الحسابي بيساوي مجموع قيم المؤشر على عدد الأعمدة، ودي خطوة مهمة جدا علشان بتدينا قيمة مرجعية بنقارنها مع قيمة آخر عمود، وكمان بتوضح حالة السوق جوه النطاق اللي بنحلله. ثالث حاجة هي المقارنة والتحليل. هنا بيبدأ الشغل الجد.
بنبص على قيمة آخر عمود ونقارنها بالمتوسط اللي حسبناه. النتيجة هتقول لنا كتير عن اللي بيحصل داخل النطاق، بمعنى هل في تصريف ولا السوق في مرحلة تجميع. تعال نشوف السيناريوهات المحتملة اللي ممكن تظهر لنا. سيناريو التصريف: القيمة في آخر عمود أكبر من المتوسط. في الحالة دي غالبا بنكون في حالة تصريف. طب ليه؟ عشان بيع الأيادي القوية بيزيد في آخر عمود، وده ممكن يكون علامة لهبوط متوقع في الأسعار. تخيل معايا عدد المشترين كتير بس هم بيشتروا كميات صغيرة جدا، وده دليل على إن الأيادي القوية بتستغل الوضع وتبيع بالتدريج. لكن خلي بالك، لو فجأة المؤشر نزل تحت المتوسط في آخر عمود، ده معناه إن الأيادي القوية بدأت تشتري، وده ممكن يؤدي لارتفاع مفاجئ في السعر. سيناريو التجميع: القيمة في آخر عمود أقل من المتوسط. هنا بنكون في حالة تجميع. طب ليه؟ علشان الأيادي القوية بتشتري كميات كبيرة من الأصول بهدوء في آخر عمود، وده ممكن يكون علامة لصعود متوقع في الأسعار. تخيل معايا عدد البائعين كتير بس هم بيبيعوا كميات صغيرة جدا، وده دليل على إن الأيادي القوية بتستغل الوضع وتشتري بالتدريج. لكن خلي بالك، لو المؤشر ارتفع فجأة فوق المتوسط في آخر عمود، ده ممكن يبقى فخ، يعني ممكن مرحلة التجميع تطلع تصريف مخفي، وده ممكن يخلي الأسعار تنهار. بالطريقة دي نقدر نربط بين الرسم البياني النقطي ومؤشر اللاعب المركزي علشان نفهم ديناميكية السوق بطريقة أكثر عمق. الطريقة دي ممكن تبان صعبة في الأول، بس هتغير طريقة فهمك للسوق خالص. وفي الآخر المهم إنك تطبق التحليل ده بانتظام، وما تنساش إن في حالات استثنائية، والقرار اللي تاخده لازم يكون منطقي ومبني على معلومات واضحة. تابعونا عشان نفهم أكتر عن تفسير الأنماط دي، وإزاي نتعامل مع الحالات المختلفة بطريقة احترافية علشان تحقق مكاسب وسط ضغوط السوق اليومية.